أدلى بصوته هذا اليوم، أيضا في اليوم الأولاني لانتخابات مجلس الشيوخ. زي ما احنا بنتابع لحظة الله سيادة الوزير السيد القصير الأمين العام لحزب الجبهة الوطنية، تحية لسيادته وتحية للدكتور عاصم الجزار رئيس حزب الجبهة الوطنية الحزب الواعد، اللي هو أيضا له يعني حضور كبير جدا في هذه الانتخابات. أول مشاركة لحزب الجبهة الوطنية بعد تأسيس هذا الحزب الذي يعني ولد عملاقا، عدد كبير جدا ما شاء الله في هذا الحزب. بنتابع طبعا هنعرف طبعا بعد كده يكون ليهم كام عضو في مجلس الشيوخ بعد الانتخابات، وطبعا هنتابع واستعداداتهم ايضا انتخابات مجلس النواب.